اخطا صابر الرباعي بالصورة هذه؟ لا. لم يخطأ. لم يخطئ. بالنسبة لي انا كي نشوف صابر رباعي متصور مع اسرائيلي ولا مع جندي اسرائيلي، فماش علاش معناتها باش نحملوه مسؤولية الخطا، ولا هو فنان معناها، وكما يغني في تونس، كما يغني في العراق، كما يغني في اسرائيل، كما يغني وكما يعمل تصويره مع فلسطيني، ونقولوا ما صابر رباعي يحب المسلمين ودرا شنيا، وكي يعمل تصويره مع اسرائيلي نوليو contre، ما عادش نحبوه ونعملوا عليه croix rouge هكا في ال page فيسبوك. عملوا شوية الاسرائيليين، ما نجمش، ما نعرفش، انا بيدي مستغرب من الكلام تاعك. ما عملوش شويه، اما ما دخلش فنان في حكاية السياسة وفي حكاية الحرب. هو فنان. هو موقف زاد الفنان، موقف في نهاية الامر. معناها ما يعملش، ما يتصورش في هو كي مشي. هو اصلا صابر الرباعي اعتذر على الصوره. اي يعني bien sûr باش يعتذر. اعتذر على الصوره وقال راني غلط. bien sûr باش يعتذر. غلطوني، قال راني ما حسبتهاش صحيح، يعني هو بيدو نجم يكون على روحه. ينجم يكون معناها عمل معاه ضابط اسرائيلي تصويره، ما كانش في مخه باش توصل الحكاية هكا. معناها علاش نحن نحملوه هو المسؤوليه؟ ما كانش في مخه اللي هو معناها معروف من العالم الكل، جاي ضابط اسرائيلي عمل معاه تصويره، هما عم خدموا بها التصويره هذيك. شنو خدموا بها؟ يعني لين ما عادش خدموا بها. اي خدموا بها. اساور، لو كان جيت في وضعية صابر الرباعي وانت في الحدود ما بين فلسطين او اسرائيل، فلسطين يعني نحب نسميها فلسطين خاطر بالنسبة لنا غير موجودة اسرائيل رغم العالم الكل، الحدود الاردنية او غير الحدود، ويجيك جندي ولا ضابط اسرائيلي يحب يصور معك، تصور معه؟ اي نصور معه، علاش؟